الحباب، اليوم نهضروا على ال salaire ديال الكاميو اللي كنسمع بزاف الناس كيتكلموا في ال social media، réseaux sociaux، كيقول لك بان كيدعاو بان كيربحوا واحد الثمن اللي انا صراحة ملي راني في هذا الميدان ما عمر حياتي وصلت هذاك الثمن اللي كيهضروا عليه، وهو ثمن صراحة انا كنسمع به كاين غير في سويسرا وفي كندا، ولكن ملي كتقلب على تهضر على سويسرا ولا Suisse ولا تهضر على كندا خصك تسول عاود الكرا ديالها شحال كيدير تما. هذا هو اللي خصنا نفهموه وخصنا نوضحوه للناس. دابا بالنسبة لل salaire كيقول لك، وكنسمع بعض الصفحات اللي سمعت بودني وشت بعيني بان كيكتبوا كيهضروا على المباشر وكيقول لك بان كيشدوا 4000 4005 حتى ل 5000. خويا اسمح لي، الا كتشد هاد ال salaire ماذا بك اخي تكتب لي هاد الشركة في ال commentaire، وحتى انا نحط ليها ال CV ونترجى الله سبحانه يسهل عليا ونجي نخدم مع صاحبي ونتجاور معاه. خويا الله يرضي عليك، ال salaire تاع الكاميون بالنسبة لاسبانيا اللي دزت فيها وخدمت فيها واحد المدة طويلة وزدت كملت هنا في فرنسا دابا حاليا. خويا اسمح لي، ال salaire كاين واحد ال salaire base اللي هو كتلقاه لا في اسبانيا ولا هنا في فرنسا. هنا في فرنسا حاليا انا كنخدم كاين salaire base وكاين كتخدم سوايع. خويا ضربت السوايع، خدمت السوايع غتقاني، ما خدمتش اخويا السوايع، ما ضربت السوايع ما كاين والو. هادشي اللي كاين، كذب عليك بصح هذاك ال salaire ولو بالسوايع كاع تضربو ولو كذا ما عمر غادي توصل. اصلا دابا ولاو الشركات كيبلوكيوك على واحد ال salaire، الوقيته اللي كتوصل واحد النسبة ديال السوايع كيعطيوك ال repos وكيشوفوا صحابك اللي ما داروا السوايع كيعطيوهم هما يرومبلاسيوك ويديروا السوايع. خويا ثمن كتقولوه، اتقوا الله اتقوا الله، راه حتى حاجة ما كتجي بالساهل. راه الا خدمت وضربت تماره وجريت وجاريت راك غتربح الفلوس في هذا الكاميون، ولكن باش تربح هذاك ال salaire اسمح لي اخويا ولو في l'international ولو في ال national ما توصلوش.